السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة وصفة نت. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم طريقة تحضير هاد الوصفة الرائعة والفعالة والمجربة لعلاج السعال او البرد في 3 ايام، وصفة آمنة للحوامل وكذلك للأطفال الصغار، وهي مجربة 100% ونتائجها مضمونة بإذن الله. بالنسبة للمكونات غادي نحتاجو اللفت او الفجل الابيض، القليل من السكر سنيدة أي السكر الخشن، ثم أو العسل، ويستحسن استعمال العسل، يعني إذا كان متوفر عندكم العسل، عسل النحل 100% طبيعي أفضل من السكر، لكن إذا لم يتوفر فكذلك الوصفة بالسكر تعطي نتائج جد مذهلة. نمر الآن نوريكم طريقة تحضير الوصفة بطريقتين. إذن على بركة الله، بالنسبة للطريقة الأولى غادي ناخذ الفجل أو اللفت ونقوم بعمل ثقب من الوسط بهذا الشكل. إذن على بركة الله كما كتشوفوا هنايا فرغنا الوسط. الآن نقوم بوضع السكر أو العسل، يعني الاختيار كيبقى لكم. إلا كان متوفر عندكم العسل، عسل طبيعي، عسل نحل حر أو حقيقي 100% فنستعملوه، وإذا ما كانش عسل حقيقي وعسل حر فنكتفي فقط بالسكر الخشن أو السكر سنيدة. نعمرو الوسط. كما ممكن أيضا نستعملو السكر، يعني السكر عادي، سكر على شكل حجر، بنفس الطريقة، يعني نعمرو هاد الحفرة. اذا كما كنشوفوا هنايا عمرنا اللفت، هنايا كنوضعوا الغطاء ونوضعوه جانبا ونخليوه تقريبا لمدة ساعتين على الاقل، ويستحسن ليلة كاملة. اذا نمروا نوريكم الطريقة الثانية. بالنسبة للطريقة الثانية هي كناخذوا كذلك هاد اللفت او الفجل وكنقيوه. اذا هنايا كناخذوا حكاكه في الجهة الصغيرة نحكو هاد اللفت. اذا هنايا من بعد ما حكينا اللفت كناخذوا هنايا سواء نوضعوا عليه السكر، يعني هنايا وريتكم طريقه ثانية السكر، او نوضعوا العسل. بالنسبة لهاد العسل هو عسل برتقال، انا هنايا غنستعمل هاد العسل هو عسل ديال الربيع، يعني عسل الربيع، وهو احسن وافضل من عسل البرتقال العادي. ويستحسن لو كان عندكم عسل كاليبتوس، يعني يعتبر افضل بالنسبة للعلاج. اذا بنفس الطريقة كنحركوا العسل مع اللفت او الفجل. كنلاحظوا كما كنلاحظوا هنا بانه بدا كيطلق لينا الماء. اذا بنفس الطريقة كنسدوا العلبة وكنحتفظوا بها لمدة ليلة كاملة او فقط ساعتين، يعني يستحسن نخليوها في الثلاجة لمدة ليلة كاملة قبل الاستعمال. اذا متابعينا الكرام، ها هو شكل الوصفة بعد ما مرات ليلة كاملة. اذا وها هو العصاره اللي كنشربوه بعد كل وجبة لمدة 3 ايام، 3 مرات باليوم. النتيجة ديالها رائعة وفعاله ومضمونه 100% باذن الله. وبالنسبة لهاد اللفته كما كنلاحظوا فكنلاحظوا هنايا خروج الماء، وهاد الماء هو اللي كنشربو كذلك بعد كل وجبة. بالنسبة للوصفه فهي فعاله ومجربه 100% ونتائجها مضمونه باذن الله. نتمنى انها تعجبكم. الى عجباتكم ما تنساوش لايك للفيديو وتشتركوا في القناة باش توصلوا بكل جديد. الى وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.